فيديو. هنا غادي نلوي الملويه ديالي. نتوما كتشاهدوا معايا كيفاش الطريقة تاع اللوي ساهله. كنلوي عادي من بعد ما عمرتها بالزبده وشوية ديال الفينو من الداخل. انتما كتشاهدوا معايا الملوي ديالي من بعد ما كملته، وانتما كتشاهدوا معايا الطريقة. انا شديت الملويه الاولى كنقرصها قدامكم كما كتشاهدوا معايا. انتما كتشاهدوا معايا كنقرصها عادي، ما تخافيش منها، قرصها عادي. رشها بشوية تاع الزيت وسخني المقله ديالك وحطيها في المقله. وانتما كتشاهدوا معايا الملوي ديالي كيف جا محمر زوين ومنفوخ ومفشش، ما نقول لكمش كي جا. انتما كيبان لكم كلشي في الصورة. وهنا كتشوفوا معايا الطريقة كيفاش كندير ليه حتى الاخر، وانتما كتشاهدوا معايا. خليكم معايا حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة كيفاش كتخرج. هنا من بعد ما رميت الملويه الاولانية في المقله، انتما كي تتشاهدوا معايا.